اهلا بكم مشاهدينا في هذا العدد اللي خصنا باش نحكوا على مغني قدير. شكون فينا ما يعرفش صاحب اغنية محال عمري ننساك؟ نروحوا نشوفوا اراء المجتمع الجزائري حول المغني محمد بوليفان. يلا معنا. خويا تعرف بوليفان؟ Bien sûr نعرفو. واش رايك فيه؟ C'est un grand, il nous a fait rêver. حنا la génération تاعو كنا نسمعوا له. محمد بوليفان معروف، les chansons تاوعو كامل كبرنا عليهم. C'est un bon chanteur. واحد بوليفان ال groupe كان كانوا يغنوا هذوك تاع الشراقه اللي من الشراقه، ايه كان يغني مليح، كان عجبنا الغنى. ماهوش يبان في la télé. ما عندي بزاف ما شفتوش justement. C'est un bon chanteur. C'est un très bon chanteur, donc normalement عنده بزاف و déjà ما غناش. واش من اغاني تعرف؟ محال عمري ننساك. سالو فيك عمري، هذه نشفى لها بزاف، tout le monde l'a répétée يغنوها. محال عمري ننساك par exemple. الغنى تاعه هو تاع ذاك الوقت كيما تاع درك، نحط راسي في الراية وجوزيبين. عنده كلمات تربي ماشي كيما تاع دركا. Oui، محال عمري ننساك، c'est exact, c'est une belle chanson tous les cas sentimentale. ذاك تعجبني، فكرني في البيار، هذيك تاع عمري ما ننساك ولا بنت البيار. كلمة تقولها له؟ واش نقول لك؟ نقول له merci, tu nous as fait rêver، كنا نسمعوا لك الاغاني تاعك نقية. نسلموا عليه، ما راناش نشوفوا فيه بزاف. Bon courage. محمد بوليفان، je vous encourage à revenir sur scène. ان شاء الله نشوفوه في الميدان. لو كان يديرها كاين tournée, un petit spectacle، نروحوا نحضروا ان شاء الله. ان شاء الله يطول عمرك في عمرك. Vous avez disparu de la scène، ما وليتوش تغنوا، رحتوا كل واحد وين راح، ما على باليش واش راكم ديروا، c'est malheureux. وانتم خليتوا la chance اللي جاو درك. معليش، c'est pas contre le راي، ولا كون قعدتوا انتم وقعدوا اللي كانوا معاكم la période هذيك، plus ou moins واحد يخير.